ده اكزامبل رقم واحد اللي احنا هنتكلم عنه دلوقتي، هنعمله من خلال برنامج السوليدورك. ده عبارة عن عمود وعليه ريشة بالمنظر دوت، يعني بيستخدم في حفر او خلط الاسمنت. هنبدأ ندخل على البرنامج ونشتغل في اكزامبل رقم واحد اللي هو خاص بالعمود اللي عليه الريشة اللي احنا عايزين نرسمها. احنا خدنا نيو وفتحنا دوكيمنت جديد، وهنبدأ نرسم وليكن على الفرونت بلين، وناخد دايرة بتمثل قطر العمود أو اللي هيكون القطر بتاعه وليكن 100. تمام. هنبدأ نعمل له اكسترود بقيمة ولتكن 1000. تمام. طيب ده كده ايه العمود. عايزين نبدأ نعمل الريشة اللي موجودة على العمود، هي هتبقاش على مش هتبقى على الوش هنا، يعني هنخش مسافة معقولة من البلين على سطح العمود دوت. ناخد بلين موازي للسطح ده ويبعد عنه بمسافة معينة، تمام، وليكن 10 للداخل كده. تمام. نبدأ نقف على البلين ده عمودي، وناخد سكتش نرسم قطر الخارجي اللي بيمثل قطر الريشة. تمام. ونديها مثلا 150 ك dimensions. تمام. نخرج من السكتش، نبدأ نخش على فيتشر، والسيركل ديت هنعمل لها افراد بمسار حلزوني عن طريق هيليكس وسبايرال. اختار ديت القطر ده، نخليه ريفيرس الاتجاه التاني، وممكن نخليه لفة واحدة المنظر ده، ونخلي الستارت انجل 90. تمام. وندوس اوكي. كده احنا عملنا افراد بمسار حلزوني للدايرة دي اللي بتمثل قطر الريشة او المسار بتاع الريشة، مش قطر الريشة. طيب ممكن على اي بلين عمودي، او ناخد بلين عمودي على المسار ده عن طريق ان انت تاخد بلين ادي المسار ونقطة عليه كده ايه، خدت بلين عمودي على المسار. نرفع عمودي على البروفايل ده مع البلين، وناخد سكتش، ناخد مثلا مستطيل بالمنظر ده، ونديله قطر، نديله سيكنس وليكن 2 ملي. تمام. في ارتفاع وليكن 150. تمام. وممكن نعمل البداية ديت، النقطة ديت نخليها بيرس مع المسار ده. ازاي؟ عن طريق ان انت تختار النقطة دي وشيفت من الكيبورد وتختار المسار ده، نختار علاقة ما بينهم اللي هي بيرس. تمام. كده عملنا ايه، اختراق البروفايل ده هيخترق المسار دوت. تمام. نبدأ نخرج من السكتش ونخش على سويب. انا كده مجهز مسار ومجهز بروفايل هيمشي على المسار ده. هبدأ اخش على سويب، ادي سويب. تمام. واختار البروفايل، واجي من تحت اختار المسار، هيديني الريشة بالمنظر ده. تمام. ودي بتمثل الريشة رقم 1. ندوس اوكي. تمام. لو قطرها كبير ممكن نصغر شوية القطر، الارتفاع بتاع الريشة دوت نخليه مثلا 100. تمام. نعمل ابديت من اشارة المرور ديت او الريبيلد. تمام. طيب احنا كده عملنا ايه، عملنا الريشة كسوليد بارت، عايزين نحولها لشيت ميتال بارت. ازاي نخلي الجزء ده شيت ميتال بارت عشان اقدر اجيب الافراد بتاعه. يعني الريشة دي كانت في الاول حلقة
مقطوع منها جزء داخلي وشوطة من هنا او في خلع هنا اهوت عشان تقدر تعمل الافراد ده. طيب لو دخلنا يعني نجهز دلوقتي 2 بروفايل عشان نقدر نحول الكلام ده لشيت ميتال. هحتاج مثلا البروفايل ده، المسار ده كده، والمسار العلوي كبروفايل، عشان لو دخلت على شيت ميتال هتلاقي في اوبشن اسمه لوفت بيند. ممكن اعمل لوفت بيند بس عن طريق 2 بروفايل. هجهز ال2 بروفايلز ازاي؟ هخش على سكتش واختار 3D سكتش ونعمل convert entities لعنصر للايدج ده مثلا. تمام، ندوس اوكي. كده ايه، وصلت لبروفايل رقم 1. هخرج من السكتش واعمل سكتش جديد برضه 3D سكتش. تمام، نعمل convert entities للايدج ديت. تمام، يعني لازم 2 ايدج على نفس الاستقامة. تمام، او واقعين في نفس المستوى. طيب هخفي بقى ايه السويب ده، مش عايزه. تمام، والبلين ده برضو مش محتاجينه، وعلى ده برضو. تمام. طيب كده معايا ايه 2 بروفايل. لو دخلنا بقى على شيت ميتال واستخدمنا لوفت بيند واشتغل بالاوبشن مانيفاكتشرنج ميثود فورمد مش بيند. تمام، واخترنا البروفايل ده يروح للبروفايل ده، حقق لي الريشة العلوية كده. وممكن ادي السكنس زي ما انا عايز. السكنس هنخليه 1 ملي كده. ايه، وصلت للريشة وممكن اعمل لها افراد بمنتهى السهولة اهي. قدرت اعمل لها الافراد اهو. تمام، نرجع تاني. عايزين بس ايه نكمل بقية المنتج ده. الريشة كده علوية، مفيش اي تجانس ما بينها وبين الجسم بتاع العمود. هو انا قاصد ما اعملهاش على جسم العمود عشان ما يحصلش فيه اي تداخل. عايز السطح ده يبقى ملامس يعني تماما للسطح العمود. الكلام ده ممكن اعمله ازاي؟ لو تعال بس نخفي المسار ده. لو دخلنا كده على سيرفيس والسطح الخارجي للعمود ده، ممكن ناخد منه كوبي او نعمل له نت. يعني لو عملنا نت سيرفيس كده للسطح ده كده، كأني خيطت السطح الخارجي، كأني خدت منه كوبي. نفس الطريقة لو عملتها برضو اوفست، ممكن اعمل الكلام ده عن طريق اوفست. هتلاقي اوفست سيرفيس، وممكن نعمل من خلالها عن طريق ان اعمل كوبي ادي 0 للاوفست فهيحولوا لي الكوبي. يعني اوفست سيرفيس او نت هيقوم لك بنفس الطريقة، نفس الوظيفة هنا. طيب كده احنا معانا سطح. ممكن نخفي السوليد بادي ده. ادي السطح اهو. تمام، وادي الريشة. هروح على ريبليس فيس. تمام، واختار هنا في التاب دي الفيس اللي انا عايز اعمل له ريبليس، اللي هو الفيس دوت. تمام، هيروح للسطح ده وندوس اوكي. تمام كده ايه، هضمن تماما ان الريشة جاية ملامسة للايه، للسطح بتاع العمود. ممكن نخفي السيرفيس ده واجي انا على فولدر سوليد سيرفيس او كات ليست، واختار ايه السوليد بادي بتاع العمود ده اظهره. تمام، كان ممكن وانا راسم البروفايل اهو، انا عملت منه الريشة دي، كان ممكن ادي مسافة معينة. يعني انزل هنا مسافة شوية عشان لما يحصل ريبليس ما تزيدش معايا. تمام، لان هنا 100 دي ما بقتش 100. يعني لو دخلنا كده على ايفالويت واخترنا ميجر هتلاقي 125. زادت مسافة معينة اللي هي البعد اللي كان جاب ما بينك وبين الايه الريشة والعمود. تمام اهي. تمام، تلاقي هنا في مسافة معينة. طيب ممكن نصغرها كده، نخليها مثلا 110.
ندوس اوكي. تعالى نقيس القطر بتاع الريشة كده، الارتفاع ده هتلاقي 105 مثلا. تمام. طيب ظبط بقى الابعاد بتاعتك على حسب ما انت عايز. الجزء دوت او العمود محتاج ان احنا نكمل تكرار بقية الشكل. هنعمل تكرار لبقية الشكل، نعمله ازاي؟ من خلال باترن، اخش على فيتشر، بس محتاج اتجاه. انا هظهر الاكسس ده واخده هو الدايركشن بتاعي. اخش على لينير باترن واقول له الاتجاه بتاعك هيبقى الاكس ده. تمام. وهنكرر بادي اللي هو البادي دوت. تمام. والتكرار هيبقى بمسافة كام؟ المسافة اللي انت عملتها في الخطوة هي تقريبا 150. الخطوة بتاعتك اللي احنا خدناها لما عملنا المسار الحلزوني، وهكرر 6 باترن. تمام. وادوس اوكي. كده عملت التكرار. ممكن ادي ماتيريال للعمود وليكن بلاين كربون ستيل. تمام. وندي ماتيريال للريشة، الريش نخليها جالفانيك ستيل مثلا. تمام. طيب كده المثال بتاعنا تقريبا انتهى. عايزين نشوف ازاي نعرف نجيب افراد لأي جزء من دول. هو كده الماتيريال مطبقش، احنا طبقنا على السويب. لو عايزين نطبق الماتيريال على اخر حاجة، ممكن نيجي ندي الماتيريال كده ونقول جالفانيك ستيل. تمام اهو كده طبق لي على البادي ده. طيب عايزين نشوف الافراد. لو جيت كده عملت ايزوليت للريشة ديت بحيث ان انا اظهرها هي لوحديها، بص الافراد بتاعها او كده الشكل هو واخد بند، يعني واخد فورمت متشكل. لو عايز اشوف بقى الافراد بتاعه، كليك يمين تاني، عملنا ايزوليت وخلينا لوحده. ممكن اعمل كليك يمين واخليه فلاتن. هنقف عمودي هنا. دي الشريحة اللي انا عملت بيها افراد بالشكل الحلزون اللي احنا شفناه ده. ممكن اجي كليك يمين تاني واقول له exported dxf وسيف على اي مكان. يبدأ يحول لك الجزء ده لشيت dxf جاهز للتقطيع بالليزر. ندوس صح كده. ادي الشكل لما تبدأ تقطعه. تمام. هنخرج كده من الشكل. طيب ممكن دلوقتي نعرف حاجة أخيرة في المثال دوت. نخفي بس الأكس ده عشان نخفيه. نخش على temporary view كده ونعمل rebuild، هيبدأ يختفي. طيب آخر حاجة ممكن نعرفها في المثال ده، لو عايزين نلحم أو نعمل شوط لحام على البليتين دول، 2 بليتة، ممكن نخش على ويلدمنت ونختار ويلد بيد ونختار ويلد باس، وناخد شوط اللحام بتاعنا هيكون الريدس بتاعه 2 ملي. تمام. ونقول له الشوط اللحام هتمشي على مسار زي ده. تأكد ان انت تختار ايدج كده، هتلحم الشوط ده وده برضو. تبدأ بقى تختار اكتر من مسار انت عايزه. ممكن نلحم من الداخل كده بالمنظر ده. لو اخترت ديت ايدج ديت. تمام. اختار الايدج ديت برضو. انا هلحم اول شريحتين بس، وانت ممكن تكمل بقية الشرايح. تمام. وادوس اوكي صح مرتين كده. هيبدأ يعمل لك لحام هنا بالسبيسيفيكيشن ديت. فيلت ويلد عادي كده. الرجل اللحام بتاعته 2 ملي. تعال نشوف الكلام ده ازاي. طبعا هنا الظاهر لازم تظهره، عشان تظهره بتيجي على الفولدر بتاع الويلد، الفولدر ده، وتيجي تعمل كليك يمين وشو كوزماتيك بيت. هتبدأ تشوف شوط اللحام معمول ازاي اهو بالمنظر ده. تمام.
انحام اهو، انحام منتظم. تمام، وبكده يبقى المثال الاولاني انتهى.